اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحيحتكم؟ احوالكم واموركم على خير؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. بديت لكم هكا من الصباح، غادي نبارطاجي معكم اول حاجة الفطور ديالنا ديال هذا النهار بداكشي اللي قسم الله. صايبت واحد الحريشه صغيرة درتها كطيب باش نفطروا بها، وعمرت واحد البريد ديال اتاي وصافي. هادشي اللي كاين، غادي نفطروا وغادي نوض نشوف شنو غادي نقضي في هذا النهار هذا، وغادي نشارك معكم حويجات زوينين البنات. شوفوا لي الحرشه قداش، حرشه صغيرة صايبتها هكا غير صغيرة ناكلوها في هاد الساعة وصافي، حيت فاش كتبقى لي العشية اولا كتبات لغد ليه حتى واحد ما كيبغي ياكلها. ايوا البنات قولوا لي كي دايرين مع الجو، كي دايرين مع الصهد؟ عرفتوا انا عندي معاناة كبيرة في الفصل ديال الصيف، حيت كنتغلب انا البنات بالصهد بزاف، و déjà عندنا وجده سخونة بزاف الجهة الشرقية كلها، زايدة غيزه يا اختي في الصيف بالصهودات على المدن الاخرى، هذه حاجة راها معروفة. عرفتوا عندنا داك الجو مزموت بحال الجو ديال فاس في الصيف، ايوا هكاك عندنا واحد الصهد ما تقدريش تستحمليه. اما الدار خلاص عندي سخونة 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 بزاف، كتضرب فيها الشميشه النهار كله. المهم الله يرحمنا حنا، راه الحاجة اللي جات كتغلبنا يا البنات. ايوا قولوا لي واش كتخرجوا شوية، واش كتمشيو للبحر، واش كاين شي بروغرامات، شي سفريات؟ شكون ما عزيزش عليها البحر بحالي؟ انا البنات ما عزيزش عليا البحر بزاف في الصيف، يعني ما كنمشيش هكا نعوم، ما كيعجبنيش البحر بالنهار. كيعجبني نمشي للسعيديه puisque قريبه لنا الوجده، كيعجبني نمشي هكا ندير دويره ونرجع، نديرو بولفار ونرجعو، يعني نمشيو في نهارنا ونرجعو في نهارنا. صافي هنايا دزت باش غادي نبارطاجي معاكم هاد le complément alimentaire. هذا راه خطير البنات، انا راه ما بارطاجيتو معاكم حتى جربته وساليت هاد البواطه الاولى وغادي نرجع نشري البواطه الثانية. هذا البنات اللي عندهم تساقط ديال الشعر كينوض الخلفة، كيحبس لك التساقط ديال الشعر. اما الوجه ديالك فكوني على يقين une fois غادي تبداي تشربيه من السيمانة الاولى كلشي غادي يبقى يسولك شنو كديري لوجهك، حيت داكشي اللي وقع معايا حتى انا. في واحد الليستة كبيرة ديال الفيتامينات اللي مهمين بزاف للشعر والوجه وحتى الاظافر، حيت هو راه triple action. زوين بزاف بزاف، غادي تلاحظي واحد الفرق كبير كبير من السيمانة الاولى ديال الاستعمال ديالو. هذا البنات خذوه على حسابي، انا راه عندي تساقط ديال الشعر من الرضاعة بداني بحده، ولكن الحمد لله une fois بديت كنجرب هذا اللهم لك الحمد كاين واحد الفرق كبير. حيت انا اختكم ما كنبغيش الوصفات الطبيعية بزاف، ماشي ما كنبغيهاش، كنبغيها وكنفضلها، ولكن ما عنديش داك النفس الطويل ليها. كنبغي الحاجة اللي كتبان الفعالية ديالها بسرعة. donc الا بغيتو vraiment شي حاجة اللي تعاونكم بزاف فخذوا هذا، الثمن ديالو 170 درهم في les parapharmacies، وكياخذ لكم شهر. يعني ديروا بحسابكم انكم غادي تبقاو تشريو بواطه كل شهر، حيت كتاخذوا حبه في النهار. وهذا البنات الماء ديال الازير اللي كنشق به الشعر ديالي اولا الفروه ديال الراس ديالي، كناخذ شوية من ازير يكون بلدي ويكون نقي، وشوية ديال الكركادي، وكنغليهم في الماء. صافي كنخليهم حتى كيغلاو وكنصفيهم ونديرهم هكا في قريعه. بالنسبة للكركادي هو هذا البنات اللي ما كيعرفوش، راه كيكون هكا اللون ديالو احمر، كتاخذوه بالعبار عند العشابه. وكنصايب هذا المحلول هذا كيبقى لي سيمانه، كل سيمانه كنعاود نصايب واحد جديد، كنديرو في الثلاجة وكنبدا كنرش به الفروه ديال الراس ديالي. ولكن غادي نزيد له اضافات باش هكا تكون عندي واحد النتيجة اللي قوية وسريعة. نضيف له 3 ديال القطيرات ديال زيت الاساس ديال الخزامه، عفوا زيت الاساس ديال الازيره البنات، وزوج قطيرات ديال زيت الاساس ديال النعناع. هاد زوج ديال المكونات رائعين للشعر وكيحدوا من التساقط ديال الشعر وريحتهم زوينة، و surtout دابا مع الصيف ما نعكزوش اننا نشقوا الشعر ديالنا. كنخليه في الثلاجة، كل ما تفكرتو النهار كله كنشق به الشعر ديالي وكنخليه ما يحتاج انني نغسلو. وهذوك زوج ديال الزيوت الاساسية كنضيفهم البنات انا حتى الشامبوان ديالي مع واحد المعلقة ديال العسل الحر كنديرهم في الشامبوان. وهذه هي la routine ديالي اللي انا متبعاها حاليا. لشعري، والحمد لله لقيت عليها نتائج جد مرضيه. جربوها حتى نتوما، غادي تنفعكم بزاف وغادي تعجبكم، ما غاديش تبقاو كتستغناو عليها. ولكن كنأكد على هاد Perfectil، ضروري ما تاخذوا حتى هاد les vitamines، لانه الا ما كنتوش كتاخذوا les vitamines فبحال ما كديروا والو البنات. راه 70% من النتيجة كتجي من التغذية لداخل اولا من les vitamines اللي كتاخديهم. صافي، كانت هذه هي la routine، شاركتها معكم، نتمنى انها تعجبكم. وجدت تغديوتي ديال اليوم حتى هي غادي نبارطاجيها معكم. صايبت واحد la salade brizo، البطاطا، شوية ديال الربيع، tomates cerises، طرامايس، ودرت هنا les côtelettes. الطريقة ديالي المعتمدة ديال les côtelettes هي كنديرهم في الكوكوط، شوية ديال الماء، شوية ديال الزيت، زريعه القزبر، شوية ديال الكمون والملحه، وكنسد عليه وكنخليه يطيب. كيجي واحد ال côtelette واحد اللذة وكيجي محمر وفتي بزاف. درت سليطه ديال مطيشه مع الخيار والسيكوك، اللبينه ها هي. فورت شوية ديال الطعام، غير سيكوك وصافي. ما كنقدروش البنات حنا على المرقه في الصيف ولا الطعام، ما كنديروهش لا في الصيف ولا من غير الصيف. صراحة ما عنديش اللي كياكل لي الطعام، donc درت غير السيكوك كيتكال وصافي. غديوه خفيفة ظريفة باردة، الصيف هادشي ما كيبغي، هادو هما الشهيوات ديال الصيف. بارطاجيتها معاكم، هي هذه الطبيله ديال اليوم. الحمد لله، اللهم اديمها نعمه. شوفوا les côtelettes كيفاش كيجيو، صراحة كيجيو بنان وكتستبني داك le goût ديالهم. انا هاد العام تقريبا قطعنا بزاف، وصيت راجلي باش يقطع لي les côtelettes بزاف عند الجزار، حيت هما اللي كناكلوهم ما كنملوش منهم. وصافي هادشي اللي كاين. بعد ما تغدينا الحمد لله وجمعت المعنات ديالي، غادي ندوز باش نحك هاد البوطه، ندير لها واحد الفركه هكا بهاد ال produit هذا ديال مستر بي. هذا ديال بيم زوين بزاف البنات، هو اللي رجع معتمد عندي مؤخرا، جربته وحتى ماما قلت لها تجربوه، عجبها بزاف وتا انا عجبني بزاف. عرفتو كينقي البوطه وكيعطي واحد اللمعة زوينة، وجاي داك القوام ديالو هكا كريمي، كتحسي بديك النقاوه بزاف، رائع بزاف بزاف عجبني. والثمن ديالو رخيص مقارنة زعما مع les dégraissants الاخرين، ثمنه يلاه واحد 11 درهم اولا 12 درهم على ما اظن. وصافي غندير هكا واحد الفركه، ما كيخليش البوطه هكا مضبه، كيخلي فيها واحد اللمعة زوينة. وكنستعملوا البنات اي حاجة، حتى ال potager نحك به ال potager، نحك به inox، حتى الكسوة فاش كتكون عندي شي tache هكا في شي حاجة كنديروا لها، كنديروا في ديك الطاشه وكنخليه وكنرجع نفرك ديك البليصه، صافي كتحيد منها ديك الطاشه، وعاد كندير الكسوة ديالي في la machine à laver. صافي هادشي اللي كاين. انا نمسح البوطه ديالي وغادي نمشي نديرو شوية ديال la sieste، وغادي نمشيو نديرو واحد الخريجه ان شاء الله، غادي نديكم معايا ان شاء الله اليوم للسعيديه، ناويين اننا نديرو شي خريجة. ديما كنبروغراميو البنات حنايا بالليل، كنبروغراميوها شنو غنديرو لغد ليها شنو غادي نديرو هكا باش كيكون عندي الوقت ديالي منظم، لان النهار اللي ما كنبروغرامي فيه والو او اللي ما كنبروغراميش فيه مزيان كنحس بيه بحال النهار داز لي ماشي هو هذاك. ولكن فاش كديري programme ديالك، غادي نفيق الصباح شنو غنديرها شنو غنديرها فين غادي نمشي، فكوني على يقين انك كتحكمي في الوقت ديالك مزيان، والنهار كيدوز لك من داك الشهر كما كنقول. ايوا صافي البنات، هنايا جينا للسعيديه، هذه المنطقة الحدوديه ديما كيكون فيها هذه الاجواء وكتكون عامرة بالناس كيتصوروا هنا وكيسلموا على حبابهم اللي في الجزائر. حنا ما غاديش نوقفوا تما، غادي ندخلوا directement للسعيديه. الجو زوين بزاف وغادي ندخلوا نشوفوا الاجواء، نشوفوا واش عامرة. apparemment هي راها عامرة اليوم وهذا الصيف، وتلاقات مع عيد الاضحى، حبابنا اللي في الخارج جاو عيدوا، ومنها يعيدوا منها يدوزوا ال vacances ديالهم، فكانت عامرة السعيديه. وهادشي اللي كاين. حنا جينا البنات هنا كان قريب المغرب كيف ما قلت لكم، انا كيعجبني حتى كندير la sieste ديالي ونفيق، ودرنا ال goûter وعاد خرجنا يا اختي في براد الحال. ما كيعجبنيش نلبس حوايجي ونخرج في ديك الصهودات والشموشات. ايوا صافي البنات، مور ما درنا واحد الدورة كبيرة في السعيديه من القنت حتى القنت، المهم درنا البولفار مزيان وتمشينا حتى حسينا براسنا عيينا. ودخلنا لذاك المعرض اللي كيكون في السعيديه، ولكن مازال ما عامرش بزاف هذاك المعرض. جينا لهذا السيرك، واخا انا ما كنحملش البنات هذا السيرك، ولكن على ود الدراري راه كتمشي فين ما بغاو هما. المهم جبنا غيت يلعب شوية هنايا، لعب البنات حتى شبع. ولكن المشكل اللي عندي مع غيت، وغيت عرفتو ما كيشبعنيش من اللعب، ما كيشبعش. وقتاش ما كنبغي نهزو باش نمشيو كيلصق لي تما وكيحمي عليا الغوات وسط عباد الله. ايوا المهم درنا معاه شوية ديال الخاطر، ضروري البنات الخاطر مع الدراري، وخليناه لعب حتى شبع، كيلعب وكيعاود وكيلعب وكيعاود. وحنا خدامين كنحطو في 10 دراهم مور 10 دراهم مور 10 دراهم. المهم وصافي هادشي اللي كاين. ومن موراها جينا لهاد السناك. هاد السناك زوين كيكون في الدار ديال الشطه البنات. كاين هاد السناك، دوموندينا هنايا تاكوس وجلسنا تعشينا. السناك البنات راه سميتو رومانسية، الا كنتو بغيتو تجيو تاكلوا عنده les sandwichs و les paninis، داكشي بنين وزوين ويعني كتسربالو الماكلة، يعني ما تخافوش انكم تاكلوا شي حاجة بايته. فالبلاصه اللي كتشوفوا فيها الناس بزاف عرفوا بان راه الماكلة كتسربى، et du coup ما كيكونش عندهم زعما داكشي بايت او لا خاسر. ومشينا درنا دوره البنات في مارينا ضروري. واخا البنات مارينا ما عرفت ما بقاش عند هذاك le charme اللي كان بكري. واش حتى نتوما لاحظتوا هذه الملاحظة؟ مارينا هذه شحال كان فيها واحد le charme في شكل، اليوم ما بقيتش كنحس، ما عرفتش والله ما عرفتش. واش حتى نتوما؟ خليو لي les commentaires ديالكم، الاراء ديالكم. ايوا صافي درنا هكا واحد الدويره في مارينا، هنايا خدينا des photos وصافي ومشينا. وراكي عارفه ملي كتمشي لمارينا وكتمشي للسعيديه كتلاقاي بزاف ديال الناس، وتلاقي اللي عمرك ما تلاقيتيه من مده كتلاقاي. المهم تلاقيت بزاف ديال الناس، تلاقيت واحد ال youtubeuse وجديه سميتها هاجر بيوتي شانيل، حتى هي تلاقيتها وسلمت عليها وصافي. هنا مور ما رجعنا للدار قلت اجي نبارطاجي معاكم قبل ما نمشي ننعس، نبارطاجي معاكم واحد les cadeaux اللي كانت جبتهم لي خالتي الله يجازيها بخير، وواحد مرات خالي جاو من الخارج، راكم عارفين ضروري كيجيبوا شي بركة معاهم. خالتي جابت لي هاد زوج تاع les sous-vêtements هادو، بغيت نبارطاجيهم معكم البنات حيت la qualité ديالهم فنه، عرفتوا الله يكثر خيرها كثر خيرها، كل ما كتجي كتجيب لي منهم وكنلبس فيهم ونعاود نصبن ونرد البنات، كنلبس وحده ونصبن الاخرى. عرفتوا هادو مقطنين في الصيف كيعجبوني، بحال كنبغي انا نلبس شي حاجة نحس براسي راني زعما مجموعة، في نفس الوقت كتكون قطن ما كتخنقنيش. وصافي جابوا عاوتاني الغيت، غيت المهم تبرع هذا العام هذا، جابوا له كسيوات، نوريكم دابا وشنو جابوا. هذه الكسيوه الاولى شورت والتريكو ديالها هكا، وكتجيب بحال هذا الشكل هذا فهاد اللوينات هادو ديال بريمارك. بريمارك عندها كسيوات ديال الدراري فنين البنات زوينين، والثمن مناسب بزاف، كسيواتهم فنين وعندهم des trucs واعرين البنات. المهم هذه الكسيوه الاولى، غير شنو هما كلشي كبير عليه، حتى حاجة ما تصلح له يلبسها هذا العام حتى العام الجاي ان شاء الله. كلشي ينفع، حتى حاجة ما كتضيع، ندسهم له ان شاء الله، نخبيهم له حتى العام الجاي ان شاء الله ويلبسهم. وهاد عاوتاني كسيوه اخرى هكا بالغوج حتى هي ديال بريمارك. البنات شوفوا انا راه مكوموندي على واحد البنت، واحد السيدة كتجيب سلعه ديال بريمارك، يلاه بدات ياكو، راني مدايره واحد la commande ديال شي حويجات غادي يوصلوني وغادي نشاركهم معاكم ديك الساعة. الا عجبوني راه غادي هما اكيد غادي يعجبوني حيت انا راه مجربه حوايج بريمارك. المهم غادي نبارطاجيهم معاكم، وغادي الا كنتو بغيتو غادي دير هي واحد page انستغرام، شوفوا لي حتى هادي فنيونه هادي في الصيف لويناتها ديال البحر. المهم قلت لكم البنات غادي نبارطاجيهم معاكم الى زعما كنتم مهتمين، وهي راه غتفتح واحد ال page انستغرام ان شاء الله تبدا تحط فيها السلعة ديالها ونعطيكم le lien ديالها ودخلوا عندها، راها دايرة اثمنه مناسبة بزاف. المهم حتى نجربها ان شاء الله وراني غادي نبارطاجيها معاكم صافي. وهاد ال doudoune هادي هاد جاية هكاك بحال الجيلي، هادو المشطه راكم عارفين. وهادي حتى هي هاد القبيه حتى هي فنه للدراري الصغار، فيها ديك ال motif ديال ميكي ماوس، زوينين بزاف كسيوات. ايوا الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم والله العظيم. شوفوا احنا ما كنتظروا منهم حتى شي حاجة، فقط كنبغيو نشوفوهم ونبغيو. فهمتوني؟ يعني نبغيو نشوفوهم اكيد، راه حتى هما الله يحسن عونهم، راه ماشي اي واحد في الخارج الا وراه زعما ما توقعوش انهم مزرزرين بالفلوس كيف ما كنقولوا. فاللي جابوها لنا نقنعوا بها ونقولوا شكرا ونقولوا الله يرحم الوالدين ونقنعوا بداك الشيء، يعني فضل منهم ماشي بالسيف عليهم. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات. صافي كانوا هادو هما الحويجات بارطاجيتهم معكم، وهنا غادي نختم la vidéo معكم. كنشكركم بزاف بزاف، وما تنساونيش بالدعم ديالكم، ما تنساونيش بالاشتراك الا كنتوا اول مرة تشوفوا القناه، وواحد ال commentaire زوين تحفزوني به، وال like البنات ال like. كنشكركم ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. مع السلامة.